الجديد والحصري لدى استوديو سلطانة الخليج. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله محمد. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، عن النبي محمد يلا صلوا عليه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، عن النبي محمد يلا صلوا عليه. يا خطاوي كل تفرش أرضها مسك وزهر، ويا دخولك هاللي يكسي الليلة نجوم وبدور. إن كتاب اليوم عقدك يا حلو الشبكة بيدك، والذهب لايق عليك في يوم ملكتك. طلي طلي باسم الله تحوفك دعوة أمك والذكر، واقبلي يا زين تفداك القوافي والبحور. طلت تغمر عيون اللي يحبك بالفخر، وطلعت تملى عيون اللي يشوفك بالسرور. في ملكتك يا العنود انتي مبهرة، من بسمتك ضي البدر ونوره، سبحان من سواك بأحلى صورة، سبحان من هو كملك سبحانه. في ملكتك يا العنود انتي مبهرة، من بسمتك ضي البدر ونوره، سبحان من سواك بأحلى صورة، سبحان من هو كملك سبحانه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، وعن النبي محمد يلا صلوا عليه. لا إله إلا الله، زفات راشد الماجد، زفات أصالة، المميز والحصري أداء استوديو سلطانة الخليج. للطالب أو الاستفسار 0505 249 276. فرحة أبوها اللي ربت في عينه، وأمها اللي ربتها على كل زينة، باين أثر هالتربية وسنينه، في الدين وفيها الذوق والرزانة. فرحة أبوها اللي ربت في عينه، وأمها اللي ربتها على كل زينة، باين أثر هالتربية وسنينه، في الدين وفيها الذوق والرزانة. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، زفات حسين الجسمي، زفات راشد الماجد، زفات أصالة، المميز والحصري لدى استوديو سلطانة الخليج. للطالب أو الاستفسار 0505 249 276. الدلال اللي ربت في ظله، عند أهلها تلقاه من سلطان، اللي عطاها الله الخير كله، لما وهبها الله هذه الدار، جعل الدلال اللي ربت في ظله، عند أهلها تلقاه من سلطان، اللي عطاها الله الخير كله، لما وهبها الله هذه الدانة. زفات حسين الجسمي، زفات راشد الماجد، زفات أصالة، المميز والحصري. أداء استوديو سلطانة الخليج. للطلب أو الاستفسار 0505 249 276.